السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تحياتي لكم جميعا. أحب أشكركم على دعمكم للقناة. يا ريت اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس، وما تنسوش اللايك علشان انتشار القناة. هنتكلم النهاردة عن فنان لقبوه بدنجوان عصره، وهو أول مصري يمتلك طيارة خاصة ويقودها إلى مصر، وكان من مؤسسي الإذاعة المصرية رغم صغر سنه، وهو قائل أول جملة أطلقت في الإذاعة المصرية وقت افتتاحها، وهي جملة هنا القاهرة. ومن مؤسسي تاريخ السينما المصرية، وهو المهندس والممثل والطيار والإذاعي والمنتج والمخرج أحمد سالم. هنعرف مين هم زوجاته الخمسة، وهل ليه يد في موت الفنانة أسمهان أم لا، وليه دخل السجن، وليه اتهموه بالخيانة العظمى وطالبوا كمان بالتخلص منه، ونعرف سبب وفاته وهو في عمر 39 عام. الاسم أحمد علي محمد سالم، مواليد 1910 في محافظة الشرقية، تحديدا في مدينة أبو كبير. ولد لعائلة ثرية جدا ومرموقة. بعد دراسة الثانوية العامة بمدرسة الخديوية الثانوية بالقاهرة، سافر إلى إنجلترا لدراسة الهندسة بجامعة كامبريدج، ودرس أيضا فن الطيران. ولما رجع لمصر سنة 1931 كان هو تاني مصري يعود قائدا لطيارته الخاصة، ولكن أول واحد امتلك طيارة خاصة كان هو. أما أول طيار مصري رجع من الخارج قائدا لطيارة هو الطيار محمد صدقي سنة 1930 قبل أحمد سالم بسنة. أحمد سالم كان عنده أفكار كتيرة جدا، وكان عنده طموح عالي جدا برغم صغر سنه، ونجح جدا في حياته العملية في مجالات كتيرة جدا. لما رجع مصر سنة 1931 اشتغل مهندس في شركة ومصانع عبود باشا، وكان بيتقاضى في الشهر 30 جنيه، واللي زيه من المهندسين كان ممكن ياخدوا 10 جنيه أو 20 جنيه، لأنه اتعرف عن أحمد سالم إن هو مبدع وإن هو عنده أفكار وبيضيف للمكان اللي بيعمل فيه. ولكن ما اشتغلش في شركة عبود باشا لفترة طويلة، يمكن حوالي سنة ونص أو سنتين، مش أكتر من كده. وعنده هو يعني شوية تمرد، لأنه مش محتاج فلوس في الأساس، دايما يحب يغير. في التوقيت ده كان اتعرف على المهندس المكلف بتأسيس الإذاعة المصرية، وهو كان أجنبي، ولكن عرض على أحمد سالم إن هو يكون من ضمن المؤسسين معاه في الإذاعة المصرية، وإن هو يشتغل معاه ويعتبر مدير الإذاعة المصرية. وفعلا اشتغل أحمد سالم معاه، وأضاف فعلا للمكان، وهو يعتبر أول مذيع مصري، وهو صاحب الجملة الشهيرة وقت افتتاح الإذاعة المصرية هنا القاهرة. والكلام ده كان سنة 1934 في بدايات الإذاعة. كان سمع عنه طلعت حرب، وعرض عليه إن هو يأسس استوديو مصر ويكون مدير لاستوديو مصر علشان ينتج أعمال سينمائية. وفعلا بقى هو مدير استوديو مصر، الصرح الكبير اللي اتعمل وقتها، وأنتجوا عدد كبير جدا من الأفلام السينمائية. ومن أوائل الأفلام اللي أنتجت لاستوديو مصر فيلم وداد لأم كلثوم، وفيلم سلامة في خير للفنان نجيب الريحاني. وأحمد سالم كان أول مدير لاستوديو مصر وهو عنده 25 سنة، وأعجب بيه جدا طلعت حرب، وأعجب بفكره وبإدارته. عينه المدير العام للقسم الهندسي لشركات بنك مصر، ومدير عام مطبعة مصر وقتها. ومن ضمن الأفلام اللي أنتجت تابع استوديو مصر وكان بيشرف على إنتاجه وعلى تأليفه أحمد سالم فيلم اسمه لاشين. والفيلم ده عمل قلق في القصر الملكي، وطالبوا من أحمد سالم إن هو يغير سيناريو الفيلم ده، لأن هم قالوا الفيلم ده يعتبر ضد الملك، وإن هو بيحرض الناس على الملك وإن هم يقوموا بثورة. ولكن هو اتناقش معاهم، ولكن برضو ما عجبهمش في الآخر، وحصل خلاف ما بين أحمد سالم وما بين القيادات العليا وقتها. أجبر على استقالته من استوديو مصر، ووقفوا عرض الفيلم ده لسنين. وفي التوقيت ده حد من المقربين من أحمد سالم عرض عليه إن هم يعملوا بيزنس خارج الوسط الفني،
وقال له تعالى نعمل شركة ونورد خوذ عسكرية للجيش المصري، طالبين عدد كبير جدا. فكروا في الموضوع ولقوا ان هم يكسبوا كويس، وفعلا قدموا العرض بتاعهم، ولكن لما لقوا ان هم هيجيبوا الخوذ دي بصعوبة من اماكن تانية ومش قادرين ان هم يحصلوا عليها بسهولة، قرروا ان هم يجيبوا خوذ قريبة جدا من المواصفات ويوردوها. وفعلا وردوها، ولكن بعد ما كسبوا الاموال اكتشفوا ان الخوذ دي مش مطابقة للمواصفات الفنية. وطبعا دي كانت قضية كبيرة جدا اتهم فيها أحمد سالم وشركاه بالخيانة العظمى، وطالبوا ان هم لازم يتعدموا علشان دول وردوا حاجة للجيش يعتبروا خانوا البلد، والتوقيت ده كان في توقيت الحرب العالمية. وبتدخل المحامين وبعد التحقيقات المطولة اتحولت القضية من خيانة عظمى إلى غش تجاري، واتحكم على أحمد سالم وعلى شريكه ب2 سجن. حد ممكن يقول هو ايه علاقته اصلا بان هو يورد حاجات للجيش؟ هو كان بالنسبة له بيزنس وكان معاه فلوس، والراجل اشتغل في حاجات كتيرة جدا. شوفوا زي ما قلت لكم هو مهندس وطيار وكان محب جدا للطيران، وبمناسبة ان هو طيار عمل مطار صغير في مدينة أبو كبير علشان يتحرك فيه من القاهرة لأبو كبير بالطيارة الخاصة بتاعته. بعد خروجه من السجن طلع أحمد سالم وأسس شركة إنتاج سينمائي خاصة بيه هو، وقدم عدد كبير جدا من الأفلام، وشارك بعض الفنانات وبعض النجمات بطولة الأفلام اللي أنتجها في شركته. ومن الأفلام اللي قدمها أحمد سالم فيلم أجنحة الصحراء سنة 1939، ورجل المستقبل سنة 1946، والماضي المجهول سنة 1946، وفيلم دنيا سنة 1946. وقدم كمان فيلم ابن عنتر والبريمو والمنتقم سنة 1947، وقدم كمان فيلم حياة حائرة. وعايز اقول لكم ان كل الافلام دي تمثيل وتأليف واخراج احمد سالم. يعتبر من اوائل مؤسسي اتحاد السينما قبل النقابات، ودرس الاخراج وكمان بقى مؤلف واصبح ممثل ونجم من نجوم السينما. احمد سالم اصبح نجم لامع من نجوم المجتمع، وكتير من الفنانات حاولوا ان هم يقربوا منه علشان ان هو منتج وان هو ممثل ناجح ولامع. زي ما احنا قلنا كان في كلام كتير جدا حواليه، وان هم سموه دنجوان عصره، وهو اللي اكتشف الفنانة كاميليا، وهو اللي لمعها، وهو اللي دخلها الوسط الفني. اما بالنسبة لحياته الأسرية والاجتماعية اتجوز 5 سيدات. أول جوازة في حياته اتجوز السيدة خيرية البكري، وأنجب منها بنته الوحيدة نهاد، وحصل ما بينهم خلافات وانفصلوا بالطلاق. أما الزوجة الثانية هي سيدة المجتمع أمينة البارودي، ودي يعتبر حفيدة محمود سامي البارودي. وبعد انفصاله عن السيدة أمينة البارودي اتجوز الفنانة تحية كاريوكا، وقال وقتها ان تحية كاريوكا هي سبب طلاقه لأمينة البارودي. وهو متجوز تحية كاريوكا سمعت ان في علاقات ما بينه وما بين اسمهان، وده اللي خلى وأصرت تحية كاريوكا ان هي تتطلق منه، وفعلا اتطلقت منه، وفعلا أحب اسمهان واتجوزها، وبكده نكون وصلنا للزوجة الرابعة. ولكن عايز اقول لكم ان هو من حبه الشديد لأسمهان كان بيغير عليها جدا جدا، لدرجة وصلت الغيرة لمرحلة الشك. كان بيشك فيها، وبالأخص إن في علاقة ما بينها وما بين أحمد حسنين باشا، وكان بيراقبها وهي رايحة عند أحمد حسنين باشا. ولما بيقول لها أنت كنت هناك بتعملي إيه؟ تقول له ده الراجل بيعاملني زي بنته، وكنت باخد رأيه في الأفلام اللي أنا هنزلها. أحمد حسنين باشا يعتبر كان حبيب وكان زوج الملكة نظلي أم الملك فاروق، ونبه عليها ان هي ما تروحش هناك بعد كده. ولكن في يوم من الايام اتأكد ان هي راحت تاني، وهي راجعة من بره ومتأخرة حصل ما بينهم خلاف، واشتد الخلاف ما بينهم، ومسك المسدس بتاعه، والمفروض ان هو هدد
أسمهان بالقتل وخافت منه واتصلت على طول بحد في الشرطة. وصل حد من الشرطة والمفروض ان هو بيتكلم مع أحمد سالم، حصل ما بينهم مشادة كلامية وأطلقوا الرصاص على بعض. في طلقة جات في أحمد سالم اتعور فيها وراح المستشفى. طبعا دي الرواية المنتشرة على معظم المواقع، ولكن في بعض الناس عندها أقاويل تاني ان أسمهان هي اللي ضربته بالرصاص لما شدوا مع بعض ولما كانت جاية من بره متأخرة. ولكن برضو في رواية تالتة ان احمد سالم كان على علاقة ومعجب جدا بفتاة، والفتاة دي كانت على علاقة ايضا بحد من القصر الملكي، ولما احتد الخلاف ما بينهم بسببها اطلقوا النار على بعض وتعور احمد سالم وجت طلقة في بطنه. وايا كان السبب ايه من الاسباب اللي احنا قلناها كلها، لان طبعا حاجات كتيره جدا للاسف فيها غموض زي موت اسمهان نفسه اللي هنتكلم عنه. نقل على طول احمد سالم للمستشفى، وهو في المستشفى في فتره علاج طولت. اسمهان في التوقيت ده ماتت في الحادثه بتاعتها المشهورة اللي هي برضو يعتبر لغز لحد النهاردة. وبعض الناس اتهموا أحمد سالم إن هو اللي دبر كده لأسمهان، وبرضو اتهم إن اللي عمل كده الملكة نظلي علشان تبعدها من حبيب القلب أحمد باشا حسنين. واتقال إن أم كلثوم، واتقال إن الموساد، واتقال إن هي عميلة مزدوجة، حاجات كتيرة جدا. وفي غموض لحد النهاردة في وفاة أسمهان. ومن ضمن الناس اللي اتهموها وقتها، ويمكن محدش سمع كتير عن الموضوع ده، أحمد سالم إن هو اتخلص منها بسبب اللي عملته فيه. والأطباء قدروا إن هم يلحقوه، وعاش أحمد سالم فترة طويلة جدا بعد الرصاص ده، واتعرف على الفنانة مديحة يسري لما مثلوا مع بعض فيلم رجل المستقبل، وكان هو البطل أمامها. ولكن كان عايز يقول لها إن أنا بحبك، وعايز يقول لها كلام كتير جدا، ومكسوف إن هو يوصلها مشاعره. اتفق مع المصور وقتها واداها السيناريو بتاع الكلام اللي هو عايز يقوله، وقال لها ده مشهد هنصوره خاص بالفيلم. وفعلا وقف قدامها وقال لها كل الكلام اللي هو عايز يقوله وكأنه مشهد بيصوروه، ولكن مفيش تصوير ولا أي حاجة. وأعجبت بيه جدا واتجوزوا وعاشوا مع بعض 3 سنين. وبتقول مديحة يسري أفضل زوج اتجوزته في حياتي، وأول واحد ما يخنيش هو الفنان أحمد سالم، وأول زوج فعلا حبيته من أزواجي. وسنة 1949 ودي آخر سنة في حياة الفنان أحمد سالم، دخل المستشفى لما تعب، وقالوا فيه أثر داخل جسمه من الرصاصة اللي كانت من قبل كده، وهي اللي تسببت في وفاته. مات الفنان أحمد سالم عن عمر يناهز 39 عام. ربنا يرحمه ويرحم أمواتنا جميعا. ودي كانت حياة الفنان أحمد سالم من البداية للنهاية. تحياتي ليكم والسلام عليكم ورحمة الله.